سلام بنات، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد من البودكاست ديالنا سولك ويز مارو. كنبغي نرحب بكاع البنات الجداد اللي تزادوا معنا جدادين في لاشين، وكنبغي نقول لكم شكرا بزاف على لو سوبورت ديالكم والدعم ديالكم المستمر والحب ديالكم ليا. ميرسي بوكو بوكو بوكو. ما نطولش عليكم بزاف. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي هو مهم في الحياه ديالنا، هو حب الذات ولا سيلف لاف. بزاف منا كيسمعوا هاد الكلمه ولكن ما عارفينش بالضبط كيفاش نعيشوها ولا كيفاش نزيدوا من داك الحب ديالنا لراسنا ونطوروا منه. فاليوم غادي نعطيكم واحد لي زيتاب اللي هما ساهلين ومجربين علميا باش نبداو نزيدوا من الحب ديالنا لراسنا ونوليو افضل نسخه من راسنا. هاد الكلمه هادي كنعاودها في كاع لا فيديو. ديجا سي لو بوت ديال هاد لاشين ديالي وهاد البودكاست هو انني نرد كاع البنيوتات افضل نسخه من راسهم. فما نطولش عليكم عاوتاني بزاف ونبداو بالجزء الاول. شنو هو حب الذات؟ حب الذات ماشي كيعني الغرور ولا الانانيه. حب الذات هو انك تحترمي راسك، تهتمي براسك وتعرفي قيمتك بلا ما تبقاي تسناي تاكيد ولا فاليداسيون من الناس. حسب دراسه دارت في جامعه هارفارد، النساء اللي كيعرفوا يحبوا راسهم كيكونوا اقل عرضه للاكتئاب وكيتخذوا قرارات صحيه في العلاقات ديالهم، سواء علاقات خاصه ولا علاقات عامه، سواء في البيرسونال لايف ولا في البروفيشنال لايف ديالهم. ف هذه واحد الحاجه اللي مهضرات على راسها صراحه. انا ما غاديش نقول باللي هاد الحاجه قلتها من راسي، لا، هي دراسه دارت وثبتت علميا باللي الناس اللي كيكونوا كيعطيو اهميه لراسهم وكيعطيو اولويه لراسهم ديما كيكونوا اقل عرضه للاكتئاب. فغادي تطرحوا عليا سؤال وغادي تقولوا لي كيفاش نزيدوا في الحب ديال الذات ديالنا. الوغ اول حاجه هي راقبي كيفاش كتهضري مع راسك. الدماغ ديالنا كيسمع لينا سي فري، ولكن الا كنتي كتقولي لراسك انا فاشله، انا ما قاداش، انا ما كنسواش، واش راسك غادي يصدقك؟ بيان سور، باسكو عندنا حنايا العقل الباطني ديالنا كياخد اي حاجه تقالت، اي حاجه قلتيها كياخدها العقل الباطني ديالك وكيخدم بها على اساس هي كاينه فعلا. لذلك حاولي تبدلي هاد العبارات بانا كنجرب، انا كنتعلم، انا كنبني راسي، انا كنبغي راسي، انا كنتعلم من اي حاجه، من اي اكسبيريونس كندوز منها. هكا غادي تكوني كتوهمي العقل الباطني ديالك اولا سبكونشس مايند ديالك باللي نتيا غادا في واحد الطريق ديال التعلم. سي فري كطيحي ولكن كتنوضي وكتعاودي من جديد. فهذه واحد الحاجه اللي مهمه تخدموا عليها وتردوا ليها البال بزاف. تاني خطوه وهي تخدمي على راسك، او ما يسمى بالنمو الشخصي ديالك. كل مره كتعلمي حاجه جديده كتكبري في عيون راسك. الدماغ كيطلق الدوبامين الهرمون السعاده كل مره كتطوري مهاره جديده. فعلاش غادي تحرمي راسك من هاد العاده هذه الزوينه اللي غادي تزيد بك القدام؟ والا درتيها كوني اكيده انك غتربحي اكثر ما غتخسري. فخدي حتى 20 دقيقه في النهار، قراي اي حاجه كتعجبك، روايه، قراي شي حاجه عندها علاقه بالعلم، شي حاجه عندها علاقه، مهم اي وحده كتبغي اي مجال تقرا عليه مينيموم 20 دقيقه في النهار، اولا تعلمي مهاره جديده. حنا عارفين باللي اليوم كاينين بزاف ديال الوسائل باش نتعلموا بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الوسائل اللي هما متاحه. يوتيوب ديجا بلا ما نهضروا عليه فيه بزاف ديال الحوايج اللي نقدروا نتعلموهم و فور فري، زعما مجانيه، ما دخلتي حتى شي حاجه. سينو الناس اللي عندهم لي مويان بيان سور يقدروا يخلصوا دي دي فورماسيون، دورات، كورسات. كاينين بزاف ديال الحوايج اللي غتقدروا تعلموهم وينفعوكم في حياتكم. فحاولوا تخدموا على راسكم باش الشخصيه ديالكم تنمو ويكون عندكم ان باجاج، واللي هضرتوا معاه ولا لاي واحد فين ما جاكم غادي يلقى راسكم عامر ودماغكم عامر. وهاد الحاجه كتلعب دور بزاف في ان الناس يكونوا من جادبين ليك. ما كنهضرش غير على الجمال، مي كنهضر على الذكاء. الجمال ديال لو فيزيك ولا لو لوك راه سي فري كيلعب دور، ولكن شنو كاين لداخل؟
داك الراس اللي عندك اشنو فيه لداخل. هذه واحد الحاجه اللي ولاو الناس كيركزوا عليها بزاف في هذا الوقت الحالي ديالنا. فخدمي على راسك كيف ما كتهتمي براسك من برا، اهتمي براسك حتى من الداخل. نمي شخصيتك، تقفي راسك، قراي بزاف باش فين ما جاك اي واحد غادي يلقاك حاضره وصدمي لي بنادم. ثالث ايتاب وهي مارسي العنايه الذاتيه ديالك او السيلف كير. ماشي غير مجرد سبا ولا ماسك ولا دوش ولا لا. سيلف كير هي انك تنظمي وقتك، تاكلي مزيان، تنعسي مزيان، كتحددي الحدود ديالك مع الناس اللي كيستنزفوا الطاقه ديالك واللي كيستفزوك واللي كيديروا بزاف ديال الحوايج اللي كيخليوك نتيا ماشي في داك الانر بيس ديالك. فهنا غادي نعطيكم واحد الدراسه دارت من ييل يونيفرسيتي، بينات على ان الناس اللي كيديروا سيلف كير، خصوصا النساء اللي كيديروا سيلف كير بانتظام، الثقه في النفس ديالهم كترتفع بنسبه ديال 45%. لاحظوا معايا هذا واحد الرقم اللي هو كبير بزاف ومهم. سيلف كير ديالك اللي هي ماشي غير انك ديري لي ماسك ولا تمشي للسبا ولا تقادي تفارك، ما كتقصرش على هذا الشيء، ما انك تنظمي وقتك. عندك واحد الحاجه خصك ديريها في واحد الوقت كديريها في واحد الوقت، كتاكلي مزيان، كتنعسي مزيان، ما كتسهريش، كتفيقي في الوقت وكتنعسي في الوقت، وبيان سور كتحددي الباريرز ديالك مع الناس اللي دايرين بك. هذه واحد الحاجه مهمه اللي غادي نهضروا عليها في واحد الفيديو ان شاء الله جاي، كيفاش كنحددوا الحدود ديالنا مع الناس وكنفرضوا الاحترام ديالنا في اي بلاصه مشينا. هذه واحد الحاجه حتى هي اللي خاصنا نخدموا عليها مزيان باش ما نخليوش اي واحد جاي يقدر يستفزنا، اي واحد جا يقدر يستنزف الطاقه ديالنا، حيت حنايا الوقت ديالنا والطاقه ديالنا شي حاجه اللي هي غاليه عندنا، ماشي اي واحد كيستاهلها. رابع واخر ايتاب هي انك تكتبي في دفتر الامتنان او الجراتيتيود جورنال. ديما كنقولها وكنعاودها، جورنالينغ واحد الحاجه اللي مهمه بزاف، خاصها تكون عند كل بنت كل نهار. اختاري وقيته ملي تفيقي ولا قبل ما تنعسي ولا في شي بوز كتكون عندك، ولكن من الاحسن تكوني بينك وبين راسك، تكوني في واحد البلاصه اللي برايفت، يعني دارك، بيتك، شي حاجه، شي واحد البلاصه اللي ما غيبرزك فيها حتى شي واحد، وفي واحد الوقيته اللي ما يكون تبعك حتى شي حاجه. و كنأكد على الوقيته ديال الليل قبل ما تنعسي، هي احسن وقيته تكتبي فيها بزاف ديال الحوايج، مثلا المشاعر اللي حسيتي بهم في هذا النهار في اطار الذكاء العاطفي، الحوايج ولا لي زيكسبيريونس اللي دوزتي، الا كنتي بديتي شي حاجه جديده، خدمه جديده ولا حاجه جديده. اما في الموضوع ديالنا ديال دابا هو الجراتيتيود جورنال والامتنان. كل نهار غادي تكتبي 3 ديال الحوايج اللي كتشكري الله عليهم، هكا كتعترفي بالقيمه ديالك وبالقيمه ديال النعم اللي عايشه انتي فيهم، بانك انتي عايشه النعم اللي كتستاهليهم. فعلميا هاد العاده كتقلل من التوتر بنسبه كبيره وكتعاونك تفتخري براسك، وكيف ما قلت وكنعاود نذكر، كتعاونك باش كل نهار تزيدي تنمو الشخصيات ديالكم، وكل نهار كتزيد تقربك من الاهداف ديالك والاحلام ديالك. في الجزء الثاني من هذا البودكاست ديال اليوم غادي نشوفوا العلامات اللي تعرفيهم الا فك انك كتحبي راسك فعلا وماشي غير وهم ولا ماشي غير كتمثلي على راسك. الا كنتي ما كترضيش باقل من اللي كتستاهلي، هذه علامه مهمه بانك انتي كتبغي راسك وكتحطي راسك كوم بريوريتي في اي حاجه. الا كنتي ما كترضيش باقل حاجه، فهنا عرفي بلي نتيا كتبغي راسك فعلا. تاني حاجه، ما كتعذبيش راسك باش ترضي الناس، ماشي كتكلفي على راسك وكتهزي مسؤوليات اللي ماشي عليك انتي تهزيهم غير باش ترضي الناس اخرين. هذه واحد الحاجه اللي خصكم تردوا ليها البال، حيت الا كنتو كديروها عرفوا راسكم باللي ما كتبغيوش راسكم وكتجريو غير ورا الرضا ديال الناس، الرضا ديال لي باترون ديالكم، ديال لي ماجور ديالكم، ديال الناس اللي مسؤولين عليكم، لي ريسبونسابل ديالكم. فهاد الشيء بيان سور كنهضروا في واحد لو كونتكست اللي هو نيجاتيف. الا كانوا عندك واحد المهام ديالك كديريهم
ديريهم. الا كانت شي حاجه زايده على المهام ديالك غير باش ترضي ناس اخرين، لا، هنا عرفي راسك باللي ما بقيتيش كتبغي راسك وليتي كتقلبي على لا فاليداسيون والرضا ديال الناس الاخرين. ثالث حاجه وهي انك كتعرفي تقولي لا بلا تانيب، بلا تانيب ضمير. اي حاجه ضراتك، اي حاجه ما مرتاحاش ليها، غادي توقفيها بكلمه واحده ديال لا. هذه الا كنتي كتقوليها بسهوله وبلا ما كيأنبك الضمير ديالك على اي حاجه ما كتستافديش منها نتيا، ولا ما كتكونش راجع لك بواحد لو بينيفيس، فمن الاحسن انك تقولي لا بلا ما تحسي بتأنيب الضمير. ولا كنتي كديريها عرفي بانك انتي كتبغي راسك بزاف. حاجه اخرى وهي انك كتحسي بالسلام الداخلي ديالك حتى وسط المشاكل. دي واحد الحاجه اللي مجربه صراحه من عندي انا ومن عند واحد البنت صاحبتي. فالبنات اللي واخا هما في المشاكل ما كيديروش واحد الرهاب ولا واحد الحاله لراسهم من الداخل، ما كيجهدوش على راسهم، ما كيحسوش راسهم بتأنيب الضمير. كتحسي براسك نتيا من الداخل بيس، ما عندكش شي حرب لداخل ولا شي نار شاعله لداخل. واخا انت دايره بالمشاكل، واخا عندك دي كونفلي، فما كتحسيش براسك، ما كتحسيش براسك نتيا وحده منهم ولا لا. الداخل السلام الداخلي ديالك واحد الحاجه اللي مهمه بزاف. اخر حاجه وهي انك كتبغي تكوني بوحدك ومرتاحه مع راسك. الناس اللي كيقلبوا على انهم يكونوا مرتاحين في راسهم وكيقلبوا على راحه البال كيف ما كنقولوا، هما ناس كيقدروا ذاتهم وكيبغيو ذاتهم بزاف. حيت الوقيته اللي كتحطي راسك كوم بريوريتي، كتولي كتفكري بانك انتي خاصك واحد الوقيته لراسك، واحد الوقيته اللي غادي تبروغرامي فيها راسك، وخصك تجلسي انتي بوحدك مع نفسك بلا ما يكون معك شي واحد، بلا ما تحتاجي لشي واحد. كنسطر على هاد تحتاجي لشي واحد. كاينين بنات اللي ديجا كنعرفهم اللي كيقولوا لي بلي حنا ما كنقدروش نخرجوا بوحدنا، حنا ما كنقدروش نعطيو وقت راسنا، حيت كنلقاو راسنا ديما خاصنا شي واحد يكون معنا. هذه واحد الحاجه اللي صعيبه انك تكوني ما كتقدريش تجلسي مع راسك، ولا ما كتقدريش تكوني بينك وبين راسك. فحاولوا، انا كنقول لكم من دابا، حاولوا تعودوا راسكم على السولو ديتس. حاولوا تعودوا راسكم على انكم مره واحده ولا جوج المرات في السيمانه تاخذوا واحد الوقيته لراسكم باش تكون عندكم واحد لو بروغراماسيون لراسكم، تعرفوا راسكم فين نتوما وفين غاديين وشنو خصكم ديروا. هذه واحد الحاجه اللي مهمه بزاف وكنعاود نقولها، باش تحققوا الاحلام ديالكم، باش تمشيو في واحد الطريق اللي هي مرسومه ديالكم واضحه، بلا فلو، بلا حتى شي حاجه كتبان لكم واحد الطريق اللي نتوما غاديين فيها. او بيان سور الا كانوا عندكم دي كونفلي مع الناس ولا هذا، كتعرفوا كيفاش تحطوا راسكم في لي سيتوياسيون اللي كطيحوا فيهم. وهنا الا بدينا كنهضروا غنحلوا واحد القفص اللي هو كبير داخلين فيه بزاف ديال المواضيع، منها الذكاء العاطفي، منها كيفاش كتجيري لي ريلاسيون ديالك مع الناس، بزاف ديال الحوايج. في الختام حبيباتي، كنتمنى ان هاد الفيديو هذا يكون نفعكم. مثلا نقول لكم باللي حب الذات ماشي شي حاجه كتوصل ليها. حب الذات هي اسلوب حياه، حب الذات هي واحد الحاجه اللي كتربى فيك، ماشي شي حاجه اللي خاصك توصلي ليها وصافي. نو، خاصك تعيشي بها. كل نهار كتخدمي شويه، كل نهار كتقولي لراسك انا كنستاهل وانا كافيه وانا في طريقي نكبر ونقوى ونولي احسن نسخه من راسي. فإلى عجبكم الفيديو ديال اليوم، كنتمنى انكم تخليو لي في لي كومونتير